السلام عليكم. نهاركم مبروك ان شاء الله. كيراكم دايرين اخواتي؟ هايا لاباس الحمد لله. كما العاده جيتكم فيديو جديد بحلوى. كما راكم تشوفوا المقادير تاعها هو بسكوي غولي. المقادير تاعي كما راكم تشوفوا بسيطه. بسكوي غولي هذا تاع 4 في 4 كما راكم تشوفوا. عندنا 4 مغارف فرينه، 4 مغارف سكر، وربع حبات بيض، وعندي الاكستري تاع الفريز كما راكم تشوفوا. انا غندير الضوء تاع الفريز لكن اختيار كما راكم تشوفوا. هذا تاع 4 في 4 كيتضاف المقادير. كل حبه بيض تقيس مغرف نتاع سكر نتاع فرينه. ديري 6 بيض، ديري 6 مغارف. نبدو ان شاء الله على بركه الله. عندي هنايا راكم تشوفوا اللاسيات نديرو فيها البيض تاعنا. بسم الله. راح ندرب هذا البيض وبعد نزيد له 4 مغارف تاع السكر. رانا ضربنا البيض. عفوا ما ذكرت لكمش باكيت على ليفور عندكم تنسوها. صلوا على النبي. ما كنتوا تشوفوا رانا ضربنا البيض. نزيدوا 4 مغارف تاع السكر. سمحولي. ندير لها قرصه تاع ملح، عندي ليكستري نتاع لا فريز. وراح نطلع هاد لافاس تاعنا، هاد السوائل كاع نطلعها. هادي البسكوي غولي غادي نديرو جينواز، ما غاديش نخلطو بالفوري نورمال. جينواز اللي يقدر تكون بيتخا ولا الباتور. نطلعوه مليح حتى يتضاعف حجمه. كي يتضاعف حجمه عاد كينا نحبسو. بسم الله. بعد انا طلعنا البيض في هذه الملاحظه هنايا نزيدو 4 مغارف نتاع الزيت. الجينواز باش تنجح لك يكون البيض على درجه الحراره الغرفه. ما ديريش في الفريجيدير. كي تجي ديه ديريكت في الفريجيدير ما تنجحلكش. راح نكملوا بالباتير ونرجع لكم ان شاء الله. رانا طلعنا البيض نتحصلوا على قوام كريمي ونضيفو دروك نضيفو الفرينه ونخلطو غير بشويه. نخلطو من تحت للفوق من تحت للفوق. هي جينت الجينواز ما تجيش فيها الزيت بصح بسكوي غولي اللي نديرو الزيت باش يدور لنا. نضيفو الفرينه واحدة زوج ثلاثة 4. نزيدو لها باكي تاع لافيور.
كي تعرفوا المقادير، نقولوا ديروا 6 بيض، 6 مغارف سكر، 6 مغارف فرينه. الباكي تاع لا ليفور ديروا غير وحده، ما تعرفوش. سمحوا لي، الولد تاعي كان يلغى. كما كنتوا تشوفوا رانا صفينا الفاينه تاعنا، ونقعدوا غير من تحت للفوق، من تحت للفوق، باش داك البيض ما يهودناش. نجو تاني للوسط، نديرو هكا. رانا دخلنا كاع ديك الفرينه. دونك نجيبو البلاط تاعنا، نسخنوا الفرن تاعنا على 150 درجه ولا 170 درجه، نشعل قبل من تحت عاد ونديرو من الفوق. هذا البلاط تاعي. البسكوي غولي ولا الجينواز تاعنا لازم عليكم تكون بابي كويسون باش ما تلصقلكمش. نحطوا هذيك لاباط تاعنا تاع البسكوي غولي. بسم الله. نشوها. كما راكم تشوفوا رانا مشيناها. شوفوا راح نديرها في الفرن كما قلت لكم. نسخنوا الفرن تاعنا 170 ولا 150 درجه، نشعلو بالله من تحت عاد نشعلو فوق، ما نخلوهاش تحمار. غير تشوف لنا هاد لاباط نطفو، نديروها في الفرن ونوليلكم. من جهه اخرى جينا باش ندير لكم لا كريم شونتيي. كما كنتو تشوفوا عندنا كاس الا ربع نتاع كريم شونتيي، وعندنا كاس نتاع الحليب. في هذا الكاس تاع الحليب نزيدو له ليكستري نتاع الفايس. كما قلت لكم انا بانديرها بالطوق تاع الفراوله. وراح نخلط هذا الليكستري مع الحليب. كما راكم تشوفوا عندنا كما قلت لكم كاس على كريم شونتيي الا ربع، كاس عفوا الا ربع تاع لا كريم شونتيي، وعندنا كاس تاع حليب. نطلعوهم مع بعض ونوليكم ان شاء الله. راني وليت لكم، راني طلعت لا كريم شونتيي كما تشوفوا. كي ديروا هاك ومتهودلكمش صافي دير راها ناشفه. الذوق تاعها ما شاء الله. نلتقي ان شاء الله في التزيين وكي نديروها في الحشو تاعها. هاهي طابت البسكويت تاعي طاب كما تشوفوا. ما تخلوهاش تحمر مليح من الفوق، تخلوها غير تنشف باش البسكويت تاعنا يدوب كما تشوفوا. نجيب
البوطه تكون نقيه. السربيته كما حنا نقولوا شحال الغرب سربيته كما كنتو تشوفوا درنا لها لا كريم شونتيي. ودروك غادي نروريها. كانت هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. كما كنتو تشوفوا درنا بسكوي غولي، درناها غير بلا كريم شونتيي من الداخل، ومن برا تاني زوقنا غير بلا كريم شونتيي وشويه تاع الشوكولا. طلينا كاع داك لا كريم شونتيي من فوق ودرنا لها غير بالفرشيطه هكا. التزيين يبقى اختياري. نتمنى هاد الحلوى تاع اليوم تنال اعجابكم، وما تنسوش الجيم والاشتراك في القناه وتهلاو في رواحكم.